أهلا بكم مجددا. هنتكلم النهاردة عن النافيجيت تولز، وهي أدوات التنقل في البرنامج، وهلاقيهم متجمعين في جروب النافيجيت اللي في قائمة ماب. طيب خلينا ناخدهم واحدة واحدة كده بالتفصيل. أول أداة عندي هي الإكسبلور، ودي لو ضغطت عليها هتخلي لي مؤشر الماوس على شكل إصبع يد، أقدر أتنقل من خلالها في محتويات الخريطة عندي بالشكل اللي احنا شايفينه ده. طيب لو حبيت ان انا اعمل زوم ان او زوم اوت، في الحالة ديت هستخدم البكرة بتاعة الماوس، فلو حركت بكرة الماوس للخارج هلاقيه بيعمل معايا زوم ان، ولو حركت بكرة الماوس للداخل هلاقيه بيعمل معايا زوم اوت. طيب الأداة اللي بعدها هي الفول اكستنت، ودي بقدر من خلالها أعمل زوم على كل حاجة موجودة عندي في الشاشة. هنضغط عليها بالشكل ده هلاقي عندي عمل زوم على كل حاجة، جاب لي كل تفاصيل الشاشة عندي قدامي. طيب الأداة اللي بعدها لو أنا مثلا عملت سيلكت كده على حاجة، هلاقي عندي الأداة اللي بعدها اتفعلت اللي هي اسمها زوم تو سيلكشن، بيعمل لي زوم على الحاجة اللي أنا عامل عليها سيلكت. نضغط عليها بالشكل ده هلاقي عمل لي عليها زوم. ممكن لو عملت سيلكت على حاجة ودوست على زوم سيلكشن هلاقي جاب لي زوم على الحاجة اللي أنا عملت عليها سيلكت. هلاقي عندي بعد كده هنا أداة اسمها فيكسد زوم إن، وده بيعمل زوم للداخل بالشكل اللي احنا شايفينه ده. الأداة اللي جنبها اسمها فيكسد زوم أوت، هلاقي بيعمل عندي زوم للخارج، وكأن في كاميرا تصوير بتبعد للخارج. السهم اللي تحت دوت بيخليني إن أنا أرجع للمشهد اللي قبله اللي أنا كنت واقف عليه، والسهم اللي جنبه بيخليني إن أنا أتقدم للمشهد اللي أنا كنت واقف عنده، زي بالظبط الأندو والريدو بس هنا في النافيجيت. طيب هلاقي عندي هنا حاجة اسمها بوك مارك. بوك مارك لو أنا حبيت إن أنا أقف بالزوم كده على حتة هنا أهو كده، وجيت دوست على بوك مارك وقلت له نيو بوك مارك، أعمل لي بوك مارك جديد، وهسمي المنطقة ديت مثلا زوم واحد. ممكن أكتب لها وصف إن هي جزء مثلا من قارة إفريقيا، وأقول له أوكي. بالشكل ده هو حفظ لي الزوم دوت أو حفظ لي المشهد دوت في بوك مارك عندي. لو أنا جيت انتقلت في أي حتة تانية في الخريطة ورجعت للبوك مارك هلاقي عندي البوك مارك اللي اسمه زوم 1، أقدر أضغط عليه هيجيب لي المشهد اللي أنا كنت واقف عنده لما عملت البوك مارك. عشان أمسحه بدوس ريموف عادي. طيب التول اللي بعدها هي جو تو اكس واي. لو أنا عايز أبحث على إحداثيات في الخريطة هستخدم التول دي. هاجي من هنا أول حاجة في البداية أختار نوع الإحداثيات اللي أنا هدخلها، فعلى سبيل المثال خلينا ندخل إحداثي درجات دقايق وثواني. هكتب اللونج عندي 31 دي الدرجة، هضغط مسطرة 15 دي الدقيقة، و3 دي الثانية. هروح لللات اللي هي دايرة العرض 30 الدرجة، 4 الدقيقة، 40 الثانية. وبعد ما أخلص هروح ضاغط انتر هلاقيه جاب لي إحداثي النقطة اللي أنا دخلتها وعمل لي عليها فلاش بالشكل اللي احنا شايفينه دوت. طيب لو أنا مش شايفها برضو وحبيت أكرر الفلاش بضغط على هنا. طيب لو أنا في حتة تانية في الخريطة وعايز أوصل للنقطة اللي أنا عملت عليها سيرش، هضغط هنا على الهاند دي هيوديني ليها ويعمل لي عليها فلاش. أقدر أحط بليس مارك على النقطة ديت كعلامة.
اقدر كمان البليس مارك ده يكون الاحداثي بتاعي، احطه في الصورة ديت. البليس مارك دوت هلاقي عندي هنا في لاير اسمها جرافيكس لاير، اقدر احذفها عادي ويتشال معايا البليس مارك. طيب لو عايز اغلق الشريط دوت بدوس على جو تو اكس وواي مرة تانية بيتشال معايا. طيب لو انا عندي الماوس بالشكل دوت وعايز اتنقل في الخريطة، لسه هروح اضغط على اكسبلور ويبقى عندي التنقل؟ لا، انا ممكن اضغط على البكرة بتاعة الماوس هيقلب لي شكل الماوس لهاند كده، اقدر امشي في البرنامج بالشكل ده بكل سهولة. بس ودي كانت ادوات التنقل معانا في البرنامج. اشوفكم الدرس اللي جاي.